كل سنة وانتم طيبين. امبارح نزل التريلر بتاع فيلم بيت الروبي، الفيلم لكريم عبد العزيز، كريم محمود عبد العزيز، طارق عماد ونور، ومن اخراج بيتر ميمي. تعالوا نتفرج على التريلر ونتكلم عنه. يا روبي صباح الخير يا دكتور محمد. حلوة المناظر قوي. يا بابا حبيبي اهو. انا صدقت اول حاجه على الدنيا جديده. مش عايزه تتعبوا او تاثروا باللي حصل لي هنا. وانت كمان حلوه كمان النهارده. حسب ما فهمت من التريلر ان ابراهيم او كريم عبد العزيز عايش في منطقة نائية اللي هي دهب غالبا او شرم الشيخ مع اسرته الصغيرة، وبعد عن القاهرة نتيجة مشكلة حصلت زمان لمراته اللي هي نور أو إيمان في الفيلم. بيجيله أخوه من القاهرة اللي هو كريم محمود عبد العزيز علشان يستنجد بيه في مشكلة حصلت له، وبيطلب منه إن هو ينزل معاه القاهرة عشان يحلوا المشكلة دي مع بعض. أداء كريم عبد العزيز بقى فيه رصانة وحرفية كده، حلوة رصانة دي. لا فعلا أداء كريم عبد العزيز في الفيلم فيه تقل كده وأستاذية واضحة من التريلر. واضح من الصورة ان المخرج عامل تباين كبير ما بين البراح اللي موجود في دهب او المنطقة النائية اللي عايش فيها كريم عبد العزيز، وما بين الزحمة والدوشة والخناقات اللي موجودة في القاهرة اللي هينزلوا لها علشان يواجهوا المشاكل بتاعتهم. ده اللي انا شفته في اول مشهد في التريلر لسواقة كريم عبد العزيز للموتوسيكل في طريق واسع ما فيهوش غيره تقريبا، والمشاهد اللي بتيجي بعد كده للقاهرة بالاوفر كراودد اللي فيها، بالزحمة، بالخناقات، بالمشاكل الكتير جدا اللي هيقابلوها ابطال الفيلم. على ما اعتقد كده، على ما اعتقد ان الفيلم يشبه شويه فيلم هنا القاهره لمحمد صبحي، بس خلونا نتفرج الاول وبعد كده نحكم. حسب ما فهمت الفيلم ده من نوعيه الرود موفيز او الترابس اللي بتدور احداثها كلها في يوم واحد او فتره زمنيه قصيره، وهي الفتره اللي بينزلوا فيها القاهره علشان يحلوا مشاكلهم هناك. اللي مخليني اقول كده ان كريم عبد العزيز وكريم محمود عبد العزيز لابسين نفس اللبس تقريبا طول فتره وجودهم في القاهره لحد ما يجي بالليل ويقابل منى الشاذلي. وعموما النوعيه دي من الافلام بيحبها المخرج بيتر ميمي، جربها قبل كده برضه في فيلم من اجل زيكو لما الاسره كلها خرجت في رحله عشان توصل ابنهم في مسابقه اوائل الطلبه. مشهد الخناقه متنفس حلو قوي وكانهم مصورينه في الاماكن الطبيعيه، وده مش غريب على المخرج بيتر ميمي لانه عمل قبل كده نفس الموضوع ده في مسلسل الاختيار الجزء الثاني من خلال ديكورات رابعه. لما كنت تتفرج كنت تحس ان هو فعلا مصور في رابعه. شكل الفيلم هيناقش تاثير السوشيال ميديا على المجتمع المصري وازاي اثرت على كل الناس، سواء نوال الاسطوره اللي بتصور برامج الطبخ بقميص النوم، وكمان الاغنيه اللي بيغنيها كريم عبد العزيز اللي اخوه ايهاب بعد كده بيسقف وبيقول اخويا بقى ترند، او من خلال ساره عبد الرحمن اللي بتحاول تستغل كريم عبد العزيز از ان انفلونسر على السوشيال ميديا. الفيلم تاليف محمد الدباح وريم القماش، دي اول تجربه ليهم في السينما واول تجربه كوميدي. هما الاثنين شاركوا مع بعض قبل كده في الدراما التلفزيونيه في مسلسلات زي السهام المارقه، تحقيق، والا انا. شغل بيتر ميمي عالي قوي، منفذ خناقات شكلها متنفذه ببراعه واتقان شديد جدا، مصور وسط زحمه القاهره الحقيقيه تبدو انها مشاهد تسجيليه، استغل بشكل حلو جدا الطبيعه اللي موجوده في دهب او في شرم الشيخ سواء فوق الميه او تحت الميه. المشهد ده بيفكرني بفايندينج نيمو. متهيألي ان الفيلم مش هيكون كوميديا افيهات تخليك تكركع وتقع من الضحك، لكن هيكون اكتر كوميديا سوداء او كوميديا ساخره من الاوضاع اللي موجوده حاليا في المجتمع المصري، لان الخلطه نفسها ما شكلهاش كوميديا افيهات، شكلها اكتر كوميديا موقف، خصوصا ان الاثنين اللي مؤلفين الفيلم ما لهمش تجارب سابقه قبل كده في الكتابه الكوميدي. يمكن ما تضحكش قوي لكن هتخرج من الفيلم مبسوط. الفيلم حافل بمجموعه كبيره من ضيوف الشرف، شريف الدسوقي من 100 وش، حاتم صلاح او نفادي في الكبير قوي، الحرامي بتاع مسلسل بالطو للاسف مش عارف اسمه، محمد عبد الرحمن او توته من مسرح مصر، محمود السيسي نجم السوشيال ميديا، ساره عبد الرحمن بطله سابع جار، منى الشاذلي، مصطفى ابو سريع اللي انا شخصيا متحمس انه طالع ضيف شرف في الفيلم ده. واضح ان الاستعانه بضيوف الشرف الهدف الاساسي منها زياده جرعه الكوميديا في الفيلم، واعتقد ان هو ده السبب الرئيسي اللي بيخليهم يستعينوا بحوالي 8 من ضيوف الشرف. مبسوط ان مصطفى ابو سريع واخد فرصه في الفيلم ده حتى لو كانت ضيف شرف، لانه فعلا نجم كوميدي مهضوم حقه. عموما فيلم بيت الروبي من الافلام اللي انا منتظرها جدا، خصوصا ان هو كريم عبد العزيز وكريم محمود عبد العزيز وبيتر ميمي. يا جماعه اكيد هيبقى فيلم حلو. الموسيقى التصويريه كمان لخالد حماد مبهجه وتخليك مبسوط في اجواء الفيلم. ان شاء الله يطلع فيلم حلو نتفرج عليه مع بعض في العيد. كل سنه وانتم طيبين.